إليكم ابتكار الغسالة الفورية للأطباق لراحة ست البيت وبيان عملي كالآتي. نأتي هذا طبق من الأطباق أهو، بسرعة جدا. طبعا هيبقى فيه استند إلى حامل الطبق، يعني مش هيبقى الزراعة التانية لا تقوم بأي شيء أهو، بسرعة جدا أهو، بحيث إنها تجيب التنايات والدائريات وكل شيء أهو كالآتي. وبعد كده بشطة عادي أهو أهو، نظافة عالية المستوى. وكان معكم الدكتور حسام شمال، مبتكر الغسالة الفورية للأطباق، ومشارك لي الدكتور محمود ناصر الدين، وشكرا.